شاب اسمه فيصل من عندنا في بيشة، دخلناه في الكفن في أحد محاضراتي، تكلمنا معه وبكى وبكى وغير وبدل. اليوم الرابع والذي نفسي بيده أن نغسله ونكفنه حقيقة، وهو تائب لله عائد لله. الآن أنت إذا قلت تبت يقول لك تائب لله، إذا عدت يقول عائد لله، فماذا تنتظر من لقاء الله؟ أتى تتوب، أتى تغير، أتى ترجع لرب السماوات والأرض. يا من أعطاك الله فلوس، يا من أعطاك الله سيارة وقاعد تبارز الله بهذه السيارة، والله أن باستطاعة الله يقول اقتليه قطعيه اهلكيه، لكن الله يرحمك، الله يلطف بك، لعلك تغير، لعلك ترجع، لعلك تبدل. الآن لاحظ معي، لاحظ معي، شوف يا الغالي كيف يكفن. بس خلي كذا، هذه أول خطوة بعد أن يغسل خلاص ينتهي من الحياة. هذه أول خطوة، ترى خطوة لي ولك، هذه لي ولك. لمثل هذا اليوم حبيب الغالي يا تاج راسي، لمثل هذا اليوم فأعد، لمثل هذا اليوم فأعد. لمثل هذا اليوم فأعد. لمثل هذا اليوم فأعد. شفت كيف؟ شفت حالك كيف؟ شفت يا الغالي؟ شفت هذا؟ أنا وأنت ترى يوم من الأيام مكانه. شفت هذا؟ يوم من الأيام أنا وأنت محله. يوم من الأيام أنا وأنت مكانه. كذا جنازة، تدري ايش يقول ابوك وامك؟ يخليه عندك في البيت، يقولون لا كرام الميت دفنه. احد الشباب اعرفه انا من عندي من بيشه، كان مصاحب احد الزملاء، مصاحب اخوه والله بها علي. عندما توفى ومات جمعنا انا والاخوان وقلنا له الان مجمعين قطه للي توفى، عطنا من بعض ما عطاك الله عشان نسوي وقف له. اقسم بالله يا رجال دخل خويه الروح بالروح. اسمع اللي عندك خوي بديت على امك وابوك، اسمع والله دخل يده في مخباه وطلع ريال، قال اسال الله ان يرحمه. خوته يعني بريال، لما طال راتبه يقسمه نصفين له والخويه وامه، والله ما تاخذ ريال منه. ومع ذلك عندما مات قال هذا ريال. والله يا خويك ما ينفعك لما تكفي سجن، والله ما ينفعك لما تكفي سجن، والله ما يجي يزورك، والله ما يدري عنك. والله يا من عليك طوق الأمل يا الله، تضرع لله، ارجع لله قبل أن تأتي في هذا المكان، فلن ينفعك أب ولا أم ولا أخ ولا صديق إلا عملك الصالح. هذا أنا وأنت، كفني هذا، ثوبي هذا، مقري هذا، فماذا أعددت أنا وأنت لهذا؟